هانتوما البنات، هذه سميده الشعير اللي فزقتها معاكم تبارك الله، غير نص كيلو ها كيزكا، وضفت عليها كاس ديال السميده الصفراء. هنايا انا حسبني الكاميرا كتصوري ما كتصورش. وغنضيف عليها خمارة بيضاء، خمارة حمراء عفوا، وغنضيف عليها شوية ديال الزيت. ضفت عليها شوية ديال الملحة، غنضيف عليها شوية ديال الزيت غير شي جوج معالق، وغادي نجمع الخليط ديالي مزيان مزيان. وغنخلطها هكا مزيان، غنجمع الخليط بيدي، غنخلطها نخليها تشرب، وغادي نرجع معاكم ان شاء الله باذن الله. دابا انا ضفت الكاس الثاني حيت بقات ليا جارية، ضفت لها جوج كيسان. وهذه عفوا السميده ديال الشعير، واخا تخلطيها مزيان ماشي بحال السميده الحرشه، ماشي بحال السميده الصفراء الحرشه كتخلط غير بالاصابع. المايه كتخلط على هذا القوام مزيان، كترتاح شوية وتشرب، ومن بعد نرجع معاكم ان شاء الله. ثم اخواتي غندير الحريشات ديال الشعير، غنديرهم غير في مغطى ديال الشكلاط. هانتوما هنا عندي سميده الشعير مخلطه بسميده الصفراء، وغادي ندير كويرات غير صغاورين على حسب المول ديال الشكلاط. صورناها 5 المرات. هانتوما اخواتي انا غادي نمشي هكايا على الطريقة هذه، ايوا غنكمل الحريشات ديالي ان شاء الله ونرجع معاكم. هانتوما يا انا عمرت الطريقة مشيت هكايا على داك الشكل، الطاجين ديالي هكا على هذا الشكل هذا، هكا غادي نمشي. ومني غنكمل ان شاء الله في نهاية الفيديو غادي نرجع معاكم. هانتوما البنات نص كيلو ديال الشعير جوج كيسان السميده، حطوا لي كمية وفيرة. هانتوما هي. شاركت معكم حريشات ديال الشعير. هانتوما يا حل معاكم، هانتوما طايبين وزوينين، نتمنىكم تجربوهم وما تنساوش ال partage مع الاهل والاحباب. ايوا انا دابا غادي نقدمهم مع شي كويس ديال اتاي ومع زويته بلديه. ايوا نتمنى من الاعجاب ديالكم وما تنساوناش ال partage مع الاهل والاحباب والاصدقاء. هانتوما جاو طايبين ورطيطبين، جاو رائعين. نتمنى من الاعجاب ديالكم، ما تنساونيش ال partage مع الاهل والاحباب.